okay حياتي. ولا كلمة. شوفي مين رجع من استراليا؟ قولوا لي بس شوفي. انا بتعرف ولا كلمة. يسأل بدك تعترف سؤال محير الناس. شو معناتها I saw you جاكسس؟ عمي ابو رياض، قرب لعندي بأمرك أنا. ابو رياض هلا بدك تقول لي شو معنات I saw you جاكسس؟ راجع بالحلقة الجاية من ما في مثله، الخميس بعد الأخبار على MTV. I saw you جاكسس. Any final requests? XXL. XXL, ready to party.